مع حلويات. اليوم عباره اللي غادي تكون واحد التحليه سهله ماهله بدون يعني طراب، بدون مجهود، باقل مجهود، بدون ما نطلعوا كريمه من يعني سهله ماهله وبسيطه، ويعني كطيح لنا اقتصاديه بزاف. وكيف ما شفتوا هشه كيف ما كتشوفوا عندها 3 ديال الطبقات. الطبقه الاولى مكونه من اي حاجه غادي تكون يعني 4 كاس، او الا عبرناهم بالملعقه 7 ملاعق. يعني الطبقه الاولى غادي تتبعوا معايا المقادير من الاول حتى الاخر. غادي تعجبكم هذه الوصفه بزاف بزاف. كتجي داك التحت ديالها كيجي هشيش، كتجي كتذوب في الفم. بالنسبه للكيك او المادلين ديالها التحتاني مكونه من 3 ديال الطبقات. طبقات ساهلين بساط كيف ما قلت لكم، بدون نطلعوا كريمه، بدون حتى شي حاجه. غادي تعجبكم بزاف، غادي تقدموها في هاد راس العام لوليداتكم وغادي تعجبكم بزاف، حيت كتجي لذيذه لذيذه لذيذه. صدقوني غادي تشاركوا هذه الوصفه مع الاحباب والاصدقاء ديالكم، حيت كلشي غادي يجربها وكلشي غتعجبو. هذه الوصفه اللي هي زوينه كيف ما جات ديال الطبقات، وصفه سهله بسيطه. ما عليكم غير تتابعوا معايا المقادير وطريقه التحضير، وطبعا تشاركوا الوصفه مع الاحباب والاصدقاء ديالكم. بسم الله، نبداو على بركه الله. شنو غادي نحتاجوا في هذه الوصفه؟ غادي نعطيكم بالملعقه، ولا بغيتوا تعبروا بالكاس، يعني 4 كاس في كاس العنبه، غادي تعجبكم بزاف. بسم الله، نبداو على بركه الله. اول حاجه غادي نبداو بالنسبه للسكر سنيده، درت انا 7 ديال المعالق بالملعقه الكبيره. بالنسبه للسكر ديال السنيده، يعني السكر بالنسبه للسكر، وإلا عبرتوهم في الكاس راكو غديروا 4 كاس. بيضه واحده، يعني غادي تكون كيف ما غتشوفوا في العنوان، غادي تكون بيضه واحده، والعبارات ب7 ملاعق، وممكن تعبروا ب4 كاس. 7 المعالق ديال الزيت، 7 المعالق ديال السكر، 7 المعالق ديال الحليب، وبيضه واحده كيف ما شفتوا. وما تنساوش شويه ديال الملح. وإلا عبرتوا كاس كيف ما قلت لكم راه بحال غادي تعبروا 7 المعالق او تعبروا ب4 كاس. غديروا رشه ديال القهوه سريعه الذوبان، وغادي تبقى على حسب الذوق حتى هي، وكتخلطوا بالخلاط اليدوي، يعني ما كتحتاجوش خلاط ولا شي حاجه. هنا غادي ندير واحد العلبه ديال الفلو بنكهه الشوكولا على حسب الذوق ديالكم. ممكن تخلاو عليها، ولكن تبعوا المقادير بهذه الطريقه غادي تعجبكم بزاف بزاف. وغادي نزيد واحد الملعقه كبيره ديال الكاكاو المر. كيف ما كنعرفوا الكاكاو المر كيتوالم مع القهوه، كيجي المذاق ديالو زوين بزاف. وغادي نعبر بالنسبه للدقيق، عبرت 5 ديال المعالق كبار بالنسبه ليا، وحده ديال الكاكاو المر. يعني الا جمعتوا في المجموع راكم تقدروا ديروا 6 المعالق ديال الدقيق الا ما درتوش الكاكاو المر. وغديروا ساشيه ديال خميره الحلويات ديال 8 غرام. كيصبح لكم الخليط بحال هكذا. وسر يعني الوحيد اللي كاين في الكيك هو الخل، واحد الملعقه ديال الخل اللي كيعطينا واحد الهشه في الكيك، وكيجي خفيف وكيحيد الزفوره ديال البيض. هنا المول ديالي دهنته بالزبده ورشيته بالطحين، وغادي نخوي فيه الخليط ديالي كيف ما شفتوا بهذه الطريقه. وبالنسبه للطياب راه ما كديرناش واحد 10 ديال الدقائق، يعني ما تغفلوش على هذه الوصفه في الطياب ديالها، حيت فيها الشوكولاط راه كطيب دغيا. ولا غفلتوا عليها ما تجيكمش زوينه، غتجيكم ناشفه وتجيكم يابسه، يعني ناشفه بزاف ما غتجيكمش زوينه، ما تجيكمش معلكه لاباط تحتانيه. غادي تدخلوها للفران كيف ما شفتوا. انا بغيت واحد الطبقه اللي هي رقيقه، يعني ماشي طبقه يعني غليظه، كتجي واحد الطبقه اللي هي رقيقه. وغادي ندخلوها كيف ما قلت لكم الفران، وغادي نرجعوا للطبقه الثانيه اللي غادي تكون كريمه. غادي نحتاج 2 كيسان ديال الحليب بودره، اي حليب بغيتو تخدموه. المهم عندي 2 كيسان عنبه كيف ما شفتوا. وخديت هنا 2 علاب بنكهه الفاني ديال دانون، كل وحده العبار ديالها 110 غرام. 2 علاب ديال دانون بنكهه الفاني. صدقوني الا درتو هاد الطريقه غادي تعجبكم بزاف بزاف، وكتجي لذيذه من هاد كله، كتجي لذيذه بزاف. كنخلطوا الخليط ديالنا، يعني كتبان لكم باللي الحليب البودره اكثر من دانون، ولكن راه غير تخلطوا غادي يولي لكم كريمه. وغادي تسمى في هاد المرحله الحلوه ديالنا رانا خرجناها من الفران. كيف ما شفتوا خلطت الخليط ديالي حتى كيصبح بحال هكذا. غادي نوريكم الحلوه، يعني غندير الصبع ديالي وغادي نوريكم، يعني ما كطيبش 100% باش ما تجيكمش العجينه التحتانيه يعني يابسه. غادي تشوفوا انا غير مع الصبع ديالي حطيته، وغادي نخوي الخليط ديالي. بالنسبه دابا غادي نرجعها للفران، غادي نخليها طيب غير على الوجه ديال الكريمه ديال الحليب او الحليب بودره. غادي كيف ما راني كنشرح لكم، يعني راه كلشي باين حتى في الصور.
غادي نرجعوا للطبقه الاخيره ان شاء الله، الطبقه الثالثه والاخيره. غادي ندير واحد العلبه ديال الفلون بنكهه الشوكولا، وغادي ندير قهوه سريعه الذوبان. بالنسبه لي انا درت الماء كاس ونص ديال الماء عنبه، وكتبقى تقدروا ديروا الحليب، المهم على حسب الذوق ديالكم. درت رشه ديال القهوه سريعه الذوبان، ودرت هنا النشا او مايزينا او كريم باسيسير يعني اللي موجود عندكم. درت واحد الملعقه عامره كبيره، والسكر على حسب الذوق. بالنسبه لي انا درت 2 معالق ديال السكر، ودرت هنا الكاكاو المر نص ملعقه كبيره، وغادي نخلط بالخلاط اليدويه. كيف ما قلت لكم غادي تكون كيكه يعني سهله، غادي نخدموها غير باليد ديالنا بلا ما يعني الادوات موجودين عندنا. ممكن هذا الخليط كله تخلطوه بفرشيط. زدت 2 مربعات ديال الشوكولات بعد ما غليت الخليط ديالي حتى كيوصل لدرجه الغليان، ودرت فيه دوك 2 مربعات ديال الشوكولات. غادي نخلطهم وغادي نرجع للكيك ديالي. غادي نحط الصبع ديالي، كنلقى الخليط نشف يعني مابقاش كيلصق لي في الصبع ديالي، يعني نشف طاب الخليط ديالي وتماسك مزيان كيف ما شفتوا. غادي نحط واحد المعلقه كيف ما معوداكم باش ما كتخسرليش ديك الطبقه الاولى، يعني الا حطيت عليها الخليط السخون كتقدر تفرقع علينا الحليب وما يبقاش عطينا يعني واحد المنظر اللي هو زوين. غادي نخليها تبرد فوق طاوله العمل تقريبا البروده ديالها واحد 30 دقيقه. المهم راه الجو بارد. كيف ما شفتوا الكيك ديالي صبح جاهز. حيت له الاطار ديالو وخرجته وقدمته بهذه الطريقه. كتجي سهله بسيطه، تقدروا تقدموها كيف ما قلت لكم فيكم ما بغيتوا اي مناسبه، سهله وبسيطه ولذيذه بزاف بزاف صدقوني. المنظر ديالها جميل، كتجي كتلمع. داك الطبقه الفوقانيه ملي كنديروا فيها دوك مربعات الشوكولات كيعطيوها واحد اللمعه صراحه هشيشه. نتمنى يا ربي تجربوا الوصفه وتردوا عليا في التعاليق ديالكم، وما تنساونيش من التعيوات ديالكم، يعني كيحمسوني وكيخليوني نزيد لقدام ونعطيكم احسن ما عندي. والقناه قناتكم كيف ما كنقولوا دائما، القناه قناتكم كتكبر يعني الاجود ديالكم ولا شحال ما يعني دعمتوني وشجعتوني كتكبر القناه، والقناه راه كبر من يعني وكما نتوما فضل الله وفضلكم نتوما ما نوصلوش لهذا النجاح وهذا يعني مع بعضياتنا. نتمنى يا ربي تجربوا الوصفه وتردوا عليا في التعاليق ديالكم، وما تنساونيش من الدعوات ديالكم ونقدمها لكم بالصحه والراحه وسنه سعيده ان شاء الله.